السلام عليكم إخواني أخواتي. حقائق جديدة بخصوص موضوع طلاق عبد الله وسارة. حقائق جديدة تفجرها هي، لأن هذه الأخبار هذه إخواني أخواتي مؤكدة خارجة من عندها، يعني هي اللي تواصلت مع ناس مقربين لها باش توصل هذه الحقيقة للناس، لانها ما بغاتش هي تهضر على هذا الشيء في الصفحه ديالها. حدها فسرات بان راه وقع الطلاق فقط، ولكن ما وراء الطلاق وشنو اسباب الطلاق كوارث عظمى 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 عظمى. كيف شفتوا هذا الكوبل هذا ديال ابو جاد وهاد ساره هذه جديده، فاش دخلوا ديك الدخله اللي شاف يعني ديك العلاقة وداك الانسجام وداك الحب اللي مبالغ ديال الافلام والسينما مبالغ، يقول صافي هذه الاخرى، هاد الجوج ما يمكنش غادي يتفارقوا، هذه الاخرى هذه هي ساره الاخرى، ما غاديش يشوف لها. ولكن اخواني اخواتي اللي اتضح لينا باللي السيد مريض نفسي نرجسي، مريض عنده خلل هرموني، عنده واحد الخلل. شنو هو هذا الخلل؟ السيد بحال عنده انفصام في الشخصيه، وهذا الشيء تيبان فاش تتولد المراه. هذا الشيء راه بالتجربه، او الاولى خايبه، ثانيه خايبه اللي هي بنت عمو، ثالثه خايبه اللي هي هذه شفناها البنت مؤدبه وظريفه ودرويشه. هاي سنوات وحنا تنشوفوها في السوشيال ميديا، معمر خرجت منها شي كلمات العيب. هي واخا ديك الدخله اللي بانت معاه المره الاولى واحد الدخله اللي خايبه ومخله بالحياء، يعني بنادم خدا على واحد النظره في شكل، ولكن من بعد الناس تعاطفوا معاها وتقربوا ليها وعرفوها راه درويشه، لانها فعلا درويشه. قلت لكم هاد الناس هادو كاملين خايبين، هو اللي مزيان. علاش فاش تتولد ليه المراه تيتبدل تيولي واحد الانسان واحد اخر، تيبقى مع المراه سنوات. راه بنت عمو راه ضرب معاها سنوات طويله، راه ما جاتش ولدات معاه، ضربوه سنوات طويله، كانوا كيسمينا العسيله. ما كاين غير سيد الرجال فيما طلع شي مقابله سيد الرجال نهار ولدات تسيف عليها، تقلب عليها وخانها وهي باقا نفيسه. هذه بنت عمو اكيد، حتى الاولى وقع لها نفس الشيء، وهي الثالثه اللي دابا تنعرفوها هاد ساره هذه اللي معاه وقع لها نفس الشيء. راه ولدها باقي صغير، غير تزاد الولد باقا تتردعو السيد رجليه خرجوا للشواري. حصلت عليه الخيانه في التليفون، عنده الصاحبه. ها انتم شفتوا اخواني اخواتي البنت كيفاش دايره، الطوله، الزين، الاداب، الهضره بالعبار. راه حتى قال لك راه حتى في حياتها الواقعيه دايره هكا. البنت مؤدبه ومحترمه وزوينه ونقيه، تتلبس مزيان في الدار، ديما مقاده حالتها. راكم تشوفوها في ستوريات، وديما مفشاه. راكم شفتوا دوك الريلات اللي كانت تدير معاه، مفشاهش منك يا ماكل، وديما دايره لي داك الجليسه ديال تقيوتات وبريريت اتاي تفرجوا في التلفازه، ودايره ليه ديك الاجواء الرومانسيه. يعني كانت مفشاه ديال بصح. فيما يمشي ودير ليه داكشي ديال الفشوش، ها هما في لابيسين، ها هي دير ليه الورد، ها هي هذه مبرعاه اللباس، مبرعاه كل شيء. فاش مسكينه ولدات شوفوا شنو دار ليها، قال لك تقلب عليها تسيف عليها، هو تسيف ولا واحد اخر. يعني هو ديك هي العاده ديالو، هذه هي العاده ديالو، الحاله ديالو مع العيالات. فاش يتزوج وتيولدوا ليه العيالات تيتبدل، ما تيبغيش واقيلا هذاك الجو الاسري، ما تيبغيش الجو العائلي اللي فيه الاطفال، ما تيبغيش، تيبغي غير الزهو. يعني تيتزوج تيبغي بحال زواج المتعه، هادشي تيبغي غير هو والمراه يبقاو طيطاطيط ويزهاو ويعيشوا وصافي. ما تيبغيش هذيك المسؤوليه ديال وليد صغير ويكبروا ويوقف معاه
ويدي المدرسه ويفيق معاه وهذه لا لا لا. تما فين تيتبدل لكم ابو جاد، تيتبدل تيولي واحد انسان واحد اخر. تما تيولي صافي تيمشي تصاحب فهمتوا؟ صافي تيولي طاج، تيخرج من الدار تيطج، ما تيبغيش هو داك الجو الاسري العائلي فاش يتزادوا الدراري. وعلاش من الاول يشرط على المراه منين نتايا ما تبغيش هادشي هذا تيبدل لك الشخصيه وتيأثر عليك وتيوصلك للطلاق، في الديبار تافق انت وهاديك السيده قول لها ما عندنا ما نديرو بالدراري عادي جدا. بحال ابتسام باطمه مع داك فؤاد قبيبو، راه شحال هما مزوجين وهي عندها بنتها، هو عنده ولده من مرا اخرى، ولكن تزوجوا ما والدين ما والو، هما مع بعضياتهم. كذلك هاد راس لافوكا كان بحال هكا من الاول يقول هاد بنت الناس يقول لها شوفي بلا ما تولدي، الا كان فعلا ما بغاش يخسرها يقول لها ما تولديش. بعدا باش حتى لو وقع شي مشكل ورجلي يخرجوا للشواري، بعدا البنت تلقى راسها ما تزرفاتش، تلقى راسها خفيفه باقا ديال بوحدها ماشي بحال عندها ولد. فهمتوا؟ هو تيعيش ديك العامين الاولى ديال الحب والغرام، ماشي دابا هادي دار معاه وقيله اقل مده، اما بنت عمو راه ضراب معاه سنوات، ولكن غا تتولد ليه المراه صافي تيتبدل. واش حيت تتبدل عليه المراه؟ راكم عارفين الجسم ديال المراه تيتبدل من بعد الولاده، الا كانت شي وحده نيت مهليه في راسها بالسبور والجرا وتتلقاها ضعيفه بحال شي بنت مع مرها ولدات. هاد ساره هادي حنا شنا تغيرات من بعد الولاده، تزاد فيها الوزن وتا الوجه ديال عمار شويه تبدلات، ولكن بقى زوينه غير هي غلاضت عادي، راه بامكانها ترجع الضعاف. هاد الشيء زعما هو اللي كرهو في المراه. هذا خوتي ماشي ديال الاسره، ماشي ديال الاستقرار نهائيا ماشي ديال الاستقرار. تيخلي الاسره هو تيشتتها وتيمشي يقلب على وحده اخرى ديال راسها وتيعاود نفس الغلط هو غادي. هاي دابا راه غادي يجيب الرابعه لانه هو ما يقدرش يعيش بلا وحده، ضروري خصو هو وحده. مهم دابا هو عنده الصاحبه، الزواج ما نعرف. فهمتوا؟ مهم هو ما يقدرش يعيش بلا وحده. هذا اخواني اخواتي ماشي ديال الزواج، هذا ماشي ديال الزواج، اولا ديال شي وحده اللي من الاول يتفق معاها هذيك الكونترا ديال الزواج يكون في هذا الاتفاق. ما كاينش الاولاد زواج المتعه طق يدير مع هذيك الكونترا كل شيء يكونوا مفاهمين عليه، باش ماشي يقولبها ويشمتها ويصدمها بحال دابا اللي دار هاد ساره هذه الاخرانيه. راه تيعاودوا عليها راه النفسيه ديالها محطمه. راه ديك النهار فاش خرجات تتشكى في ستوري قالت كان يا الولد ديالي فطمته لان ما بغيتش يردع الاعصاب والمشاكل، راه دوزها عليها والناس المقربين وكل شيء راه تيقول لك راه شمتها ضحك عليها صدمها. ماشي سهله هادشي اللي دار ليها، لان هي كانت تشوف باللي صافي راه يعني بحال راه ليها وغادي يتوب، هي اللي غتكمل معاه الحياه. ولكن هذا السيد هذا ماشي ديال الاستقرار، هذا السيد مريض نفسي، عنده مرض، هذا ما تيهموش الدراري وما تيديرش بوجه الدراري، بالعكس فاش يتزادوا الدراري عاد هو تيهرب. الناس تيديروا عقلهم وتيتبتوا، واللي كان طايش تيتبت. هذا اللي العكس، تاتي تزادوا الدراري تيهرب لانه ما تيبغيش هذاك لو كادر ديال العائله، تيبغي دائما يكون طيط مع المراه. هادشي اللي كاين علاش ملي تيتزادوا الدراري تيتبدل وتيهرب بدون سابق انذار. يعني ما تيكونوا لا مشاكل لا حتى شي حاجه، غير تتولد المراه تتغير الحياه. راكم عارفين الروتين ديال الدار تيتبدل فاش تكوني مع الراجل بوحدك وفاش تتولدي، يعني تتبدل شحال من حاجه. هو داكشي ما عندوش معاه،
هذاك العائله ما عندوش معاها، هو باغي دائما المراه بوحدها يعيش يعني بحال كوبل وصافي. اما العائله ما عندوش معاها، والدليل ها نتوما تشوفوا هذه راه المره الثالثه، وتيطلق في نفس تيخلي ولادو في نفس لاج. يعني فعلا غتتولد المراه في داك العام الاول صافي تما تيبدا السيد ما تيبقاش طايق العيشه مع المراه، تما تيهرب تيعلق. وهذا الشيء اللي كاين اخواني اخواتي، لا حول ولا قوه الا بالله. المهم ما نطولش عليكم، حتى الفيديو الجاي واخبار جديده، مع السلامه.